والله إن الشهادة تاج ليس يلبسه، إن الشهادة تاج ليس يلبسه إلا تقي كريم النفس مقدام. وأنت يا عمير، والله إنك دوما كنت في المقدمة، ويشهد لك القاسي والداني، القريب والبعيد، أنك دوما كنت في المقدمة في مواجهة قطعان المستوطنين واليهود الغاشمين. والله إنك كنت في المقدمة، فقد طلبت الشهادة بصدق فوثقك الله الشهادة، فهنيئا لك الشهادة. غض المفاوض صوته فتكلمي بلسان آخر.